السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أخواننا، في الدنيا دي الشعب السوداني كويس عنده عدو واحد بس في العالم، عدو واحد بس في العالم، كويس، وما في تاني. العدو الواحد ده ها هو اللي بيشيل خيراتنا واللي بيجي بنبذنا وتاني بكره بيجي بصالحنا، كويس. اتفرجوا. مع السلامة، مع السلامة يا أولاد الوسخة، مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة يا أولاد الوسخة. سمعت قال شنو؟ العبيد أهم، العبيد أهم، العبيد أهم، معناته شنو؟ معناته ديل العبيد، ديل العبيد. ده شعارات بتاع مهتافات بتاع يا جماعة امبارح استخدموا. تاني يا جماعة في أقرب من كده برضه نسمع. طيب، انا اوريك السبب اللي بيخلي الناس ديل ينبذونا بعين قوية كده. السبب شنو؟ الشعب المصري، كويس، اكتر شعب محتكي مع الشعب السوداني، اكتر شعب محتك مع الشعب السوداني هو الشعب المصري، كويس، وحفظونا وعرفونا نحن ناس منو. لقوا الشعب السوداني ما عنده موضوع، نحن برانا بنجيب السبب لنفوسنا، كويس. اول حاجه، نحن كشعب سوداني كده ما عندنا وطنيه، ما عندنا وطنيه، دي الحاجة الاولى. والحاجة الثانيه، تعال جيب لنا، خط لنا بس برنامج بتاع قبليه وعنصريه ومشاكل، خطوا لنا بس كده، خليه بنشاكل برانا زي التيران بس، كيك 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 كيك. احنا بنشاكل هنا، كويس، والناس هناك بتشفط في الحلو، بينقلوا في الحلو ها وشايلين الحاجات السمحه، وعشان كده ينبذوك، يشاكلوك، يقول لك اي حاجه، لانه انت اصلا ما انت ما شايف ورا ظهرك في شنو ولا قاعد تتلفت، بس ادوك موضوع واحد خطوا لك من زمن الانقاذ ولا وين ما اعرف، خطوا لك موضوع واحد انت لافي في الموضوع ده 30 سنة. انا السودان حقنا، نحن السودان هناي، ونحن اسياد السودان، ونحن كده بس، خلوك لافي هناك وبهناك ها بنات فيفي بنبذوك وبشيلوا منك حاجاتك، بنبذوك وبشيلوا منك حاجاتك. يا اخواننا، الناس تصحى، الناس تصحى. انا غايتو ما عارف، لو انت صح سوداني، كويس، وعندك وطنية وبتحب السودان، لازم تعرف حاجة واحدة بس، انه اكبر لك عدو، اكبر لك عدو في الدنيا ها هو الشعب المصري. الشعب المصري اكبر عدو للشعب السوداني، اكبر عدو، تاني ما في عدو للشعب السوداني غير الشعب المصري، كويس. يعني انت لازم تصحى تعرف الحاجة دي. ما بعدين ناس الطبقة البرجوازيه واللي بيقول لك نحن ما عارف عندنا مصالح وما عارف. يا زول هو يعني السفير السوداني المصري ذاته ما دايرين، ما نكفله ذاته، سفارة مصرية ذاته ما دايرين.